هلا انا وصلت على مشيخة. الضيعة هي موجودة بالمتن الشمالي، وعندهم كل احد عادة كثير مهضومة بعد القداس بيجتمعوا كل اهالي الضيعة بصالون رعية. بدي فوت عليهم واحكي معهم، نتعرف على لهجتهم. يلا هلا انا فتت على الصالون وفي معي اهضم زلمة بمشيخة، عمو داوود. عمو داوود، شعرك اجعد مع غره حلوة واغلى من الدرة. حلوة. واليوم مدامك عنا نزلت وحده لعنا شمس على عيونك تتمر. خلص بزيادة، لشو تحكي عن اللهجة هلا؟ خلص ابقى ايش في احكي، ما بيخلى الامر نتعرف ونحكي مع مختار الضيعة، المختار عبده. مختار، خبرنا هيك كم كلمة عندكم اياها بمشيخة بتميزكم عن غيركم. مثلا نحن عندنا هون بضيعه في مطارح بيقولوا طنجر، لا نحن عم نقول القدري. اذا واحد عم يحكي بيقول لك كذلك الامر. بعرف انا انه الجاكيت عندكم اياها كلمة ثانية، شو هي؟ سلطة. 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 وفي الدخان، الدخان عندكم في الدخان، نحن عندنا دخان طبي. البريق بيقولوا الدوايك، اعطينا الدوايك. الدويك. هيدي الكلمة على طول خط مين ما كان بقولها، وخاصة انا يعني بقولها يا سيدنا الاكرام. من المختار الكبير عبده لابنه زوزو. عندنا هون كانوا من زمان يلبسوا هودي الكلاسين 50 كيلو قايم، مكتوب عليها 50 كيلو قايم. يعني من زمان كان كيس الطحين يخيطوا يزبطوا ويلبسوا، كانوا يرعبوا النسوان فيها. هذا هيدي كل شيء، بس تشوفوا المرأة تهرب هريب دخيلك إذا هذا 50 كيلو قايم. هيدا ال view اللي ما بينشبع منه، بس من هيدا ال view بدنا نفوت تنتعرف على طانت روز وطانت إيلين. طانت روز، ايه حبيبي، خبريني هيك كم كلمة عندكم اياها بمشيخة بتستعملوها. هي غلقة مثلا. هي الغلقة، هي غلقة. كفكير عندكم له كلمة ثانية، شو هي؟ كبشة. عجينة الملعة اللي هي العجينة السادة، ايه شو بتقولوا لها هون؟ طلامة، طلماية. عشان تعملي هلا؟ هلا عم شقشق الخسات، عم يعني من بدل ما نقول عم نغسلهم عم نشقشقهم كمان نفس عم الشيء. بتشقشقي؟ إيه؟ نحن بنشقشق يعني بنقصقص. كثير انت طلعتي مهضومة. عن جد؟ ايه. بس اوعى تقومي تمسخيني. شو تمسخينا؟ تمسخينا تمسخينا يعني تجرصينا. بسم الله عليك بتجنني. شو يا إلين؟ هلا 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 خالي. بعرف انه عندك انت كم كلمة هيك، لا هلا الك انت خاصين ماصين مهضومين. ليكي مقلية البطاطا، بس تقلي البطاطا تعمل مقلية بطاطا، شو بتسميها؟ تقلاية. تقلاية؟ نحن التقلاية هي بتكون وقتها عم بتهوي تقلاية البصلة مثلا أو شيء، بتقولها تقلاية لا نحن عادة كلهم بيقولوا تقلاية تقلاية، نحن تقلاية البطاطا. طيب والمقلاية؟ مقل برضه. مقل؟ ايه المقلاية صارت مقل. ايه إذا جعانة خدي أنا بتجي شقفة كفتة كثير طيبة، طازة عاملينهم على إيدنا. ايش هي؟ شقفة كفتة قرقتي قرقتي لك قرقة؟ ايه. عيب يا إلين. لا نحن بنستعملها عادي. عادي. بس ليكي إلين هلا غير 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 الكلمات الموجودة بمشيخة وبالمثل، أنا بعرف إنه في عندك أنت كلمة كثير كثير مهضومة بتقوليها وقت الواحد بفوت على الحمام وبسد السيفون، أنت إيش بتقولي له؟ دروت السيفون. دروت السيفون. مشيخة ضيعة كثير حلوة، وقد ما أحكي مع أهلها ما بقدر أشبع منهم. المتن كمان قضاء كتير كبير وما رح نخلص هون وهيك.